السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي سامو بيوتي. اليوم جبت لكم نيال الغاسول مع السيروم ديالو. هذا الغاسول مصنوع من الكركم طبيعي، حتى السيروم ديالو مصنوع من الكركم. نعطيكم طريقة الوضع ديالو. تغسلي وجهك بالماء دافي، تحطي قطرات على اطراف الاصابع وتفركي وجهك حتى تشوفيه ترغون مليح. تشليه بالماء وتنشفيه، تخليه حتى كي ينشف مليح، وتوضعي قطرات تاع السيروم وديري ماساج على شكل دائري حتى تحسي la peau ديالك شربت كامل السيروم. هذا الغاسول والسيروم انا استعملته شخصيا، صدقوني راح يرجع لكم la peau ديالكم بزاف رطبه ويصفي حتى الوجه. استعملته انا زوج خطرات في النهار، الصباح كي نوض نغسل بالغسول ديالو ونزيد السيروم، وفي الليل تاني نغسل بالغسول تاني والسيروم. وما تنساوش بلي السيروم مصنوع بالكركم وال vitamine C، وبزاف من الزبائن جربوه ونجح عليهم، حتى اللي عندهم المشكل تاع الحب راح يروح لهم الحب من وجههم. وشخصيا يعني ولا غير انا خرج عليا وماهوش غالي بزاف، ما نقدرش نعطي لكم السعر احتراما للتجار الاخرين. صح صدقوني ما راهوش غالي، يعني كي تشروهم في زوج ما راهمش غاليين. واللي عجبتها طريقة الشرح دعمني بال like والاشتراك وبارك الله فيكم.